أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم وبه نستعین وهو خیر ناصر و معین۔ آج بروز جمعہ جو کہ منسوب ہے منجی عالم بشریت امام زمان روحی و ارواح العالمین لہ الفدا علیہ الصلاۃ والسلام سے آج کے دن کا ذکر اللہم صلی علی محمد و آل محمد کا 100 مرتبہ تلاوت کرنا ہے، اور آج کے جمعے کے دن کی دعا یہ ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الاول قبل الانشاء والاحیاء والآخر بعد فناء الاشیاء، العلیم الذی لا ينسى من ذکرہ ولا ينقص من شکرہ ولا يخیب من دعاه ولا يقطع رجاء من رجاه، اللهم إني أشهدك وكفى بك شهيدا وأشهد جميع ملائكتك وسكان سماواتك وحملة عرشك ومن بعثت من أنبيائك ورسلك وأنشأت من أصناف خلقك أني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك ولا عديل ولا خلف لقولك ولا تبديل، وأن محمدا صلى الله عليه وآله عبدك ورسولك أدى ما حملته إلى العباد وجاهد في الله عز وجل حق الجهاد، وأنه بشر بما هو حق من الصواب وأنذر بما هو صدق من العقاب، اللهم ثبتني على دينك ما أحييتني ولا تزغ قلبي بعد إذ هديتني وهب لي من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، صل على محمد وآل محمد واجعلني من أتباعه وشيعته واحشرني في زمرته ووفقني لأداء فرض الجمعات وما أوجبت علي فيها من الطاعات وقسمت لأهلها من العطاء في يوم الجزاء إنك أنت العزيز الحكيم۔ اور جمعہ کا دن جو کہ حضرت کے ظہور سے بھی منسوب ہے کہ اسی دن آپ کا ظہور ہوگا، لہذا آج کے دن حضرت کی دعا یعنی حضرت کی زیارت اس طرح سے پڑھی جائے: السلام علیکہ یا حجت اللہ فی ارضہ، السلام علیکہ یا عین اللہ فی خلقہ، السلام علیکہ یا نور اللہ الذی یہتدی بہ المہتدون ویفرج بہ عن المؤمنین، السلام علیکہ ایہا المہذب الخائف، السلام علیکہ ایہا الولی الناصح، السلام علیکہ یا سفینۃ النجات، السلام علیکہ یا عین الحیات، السلام علیکہ صلی اللہ علیکہ وعلی آل بیتک الطیبین الطاہرین، السلام علیکہ عجل اللہ لک ما وعدک من النصر وظہور الامر، السلام علیکہ یا مولاي انا مولاک عارف بأولاک وأخراک، أتقرب إلى الله تعالى بك وبآل بيتك وأنتظر ظهورك وظهور الحق على يديك، وأسأل الله أن يصلي على محمد وآل محمد وأن يجعلني من المنتظرين لك والتابعين والناصرين لك على أعدائك والمستشهدين بين يديك في جملة أوليائك یا مولایا یا صاحب الزمان صلوات اللہ علیک وعلى آل بیتک، هذا يوم الجمعة وهو يومك المتوقع فيه ظهورك والفرج فيه للمؤمنين على يديك وقتل الكافرين بسيفك، وأنا يا مولاي فيه ضيفك وجارك، وأنت يا مولاي كريم من أولاد الكرام
ومأمور بالضيافة والإجارة، فأضفني وأجرني صلوات الله عليك وعلى أهل بيتك الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.